السلام عليكم زبائننا. اليوم راح نعلمكم طريقة معرفة الذهب العراقي عن الذهب الخليجي، يعني الذهب المستورد. طبعا هذا ذهب عراقي وهذا الخليجي. هذا الحجر موجود عند الصياغ، تقدرون يعني تشتروه، سعره 10,000. وهذا المحلول هم موجود عند الصياغ، يعني ب2000 دينار، مو غاليات. شو نسوي؟ هذا نجيب الذهب حكه هنا بالحجر، ونجيب هذا الثاني حكه بصفه هاي الطريقة، ونخلي هذا السائل. هسه عندنا هذا أول واحد ذهب الخليجي وهذا العراقي، خلي السائل عليهن اثنيناتهن. شوفوا لي شلون راح العراقي يختفي أسرع من الخليجي. شوفوا شلون هذا اختفى وهذا بقى. بهاي الطريقة نعرف الذهب العراقي عن الخليجي. شوفوا بعدين اثنيناتهم يروحن، بس هذا الخليجي يبقى أكثر من العراقي. والسلام عليكم.